بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم أصدقائي الكرام في قناة أبو سارة لحل ألغاز مكعبات الروبك. عندنا في هذا المقطع هذا المكعب من هذه الشركة. نأتي نفتح العلبة كي نخرج المكعب من العلبة. هذا هو المكعب من هذه الشركة. هذا المكعب مصنوع بتقنية الطابعة ثلاثية الأبعاد. هو عبارة عن 2×3×3، طبقة في الأعلى طبقة في الأسفل، وهنا 3 وهنا 3. وهو المجنون يحتوي على قرص في الأعلى الوجه الأبيض، وإذا قلبت كذلك في الأسفل الوجه الأصفر. هو بصراحة عبارة عن هذا المكعب. هذا الأساس الأولي للفكرة. نأتي نفتح العلبة. هذا المكعب 2×3×3، هو نفس هذا تماما، إلا أنه هذا السادة لا يوجد هنا قرص. إذن هذا المكعب هو نفس هذا الذي يوجد به قرص. 2×3×3 المجنون. نفتح العلبة. هذا المكعب، لاحظ 2×3×3 يوجد قرص. هذا القرص هو نفسه، إلا أنه هذا مصنوع بتقنية الطابعة ثلاثية الأبعاد، وهو يعتبر مرآة لكن ملون، الأحجام مختلفة. هذا غير مرآة. إذن هذا هو نفس هذا ومن نفس الشركة كذلك. نأتي نفتح العلبة كي نخرج المجسم. هذا هو المجسم من نفس الشركة ومرآة كذلك، إلا أن القرص هنا وضع جانبا متطرف، هذا في المنتصف في الأعلى والأسفل، هذا متطرف جانبا، فأصبح بهذا الشكل المثير الرائع الجميل. هل قوانين حل هذا المكعب هي نفس قوانين حل هذا المكعب؟ كلا، توجد قوانين إضافية ومختلفة. هنا القرص في الأعلى لا يستجب مع الإطار، لاحظ لا يستجب، ثابت، بينما القرص الأبيض يستجب، يدور مع الإطار. نأتي نخلط المكعب حتى ندخل إلى محاولة حله وذكر جميع الحالات والقوانين. هذا شكله من بعد ما قمت بخلطه. لتعديله أصدقائي أبدأ بالمركز الأبيض. في البداية أريد أعمل علامة الزائد داخل القرص وحده، لا شأن لي بخارج القرص. هنا قطعة بيضاء
بقيت 3 قطع. كيف أأتي بالقطع الثلاث وبالشكل الصحيح مثل هذه؟ مجرد أني أثر. لاحظ القطع الثلاث موجودات في الأسفل، فمجرد أني أثر هذه تأتي في الأعلى. لماذا؟ لأنهن لا يتحركن، الدائرة ثابتة. فالأمر الآن بسيط. لاحظ أفر اليمين أتت القطعة الثانية، أفر اليمين أتت القطعة الثالثة، أفر اليمين. بهذه البساطة أتت القطع الأربع. الخطوة التي بعدها هي أن أأتي بالقطع الأربع المثلثات البيضاء. هنا قطعتين، هذه في الملمس صحيحة مستوية مع سطح القرص، هذا غير صحيح. الصحيح أضعه خلفي جهة الشمال. بقيت 3 قطع. كيف أأتي بالثلاثة البيضاء؟ ذلك باتباع القانون التالي وأعمله مرتين. القانون: أمام ثم يمين، هذه الأولى. الآن الثانية: أمام ثم يمين. نجح الأمر، أتت القطع الأربع كلها. طيب لو لم ينجح الأمر من أول مرة، أعيد القانون كذلك ثاني مرة. الخطوة التي بعدها هي أني أأتي بالأطوال هنا مثل هذا. لاحظ هنا الأخضر هي القطعة الوحيدة التي تدلني على أن هذا اللون هو المفترض أخضر. بقية القطع لا توجد ألوان، عليه أعتمد. أخضر يتلوه برتقالي، البرتقالي هنا محبوس، إذن أأتي بالأخضر مكانه. هذا الأخضر، هذا الطول الأخضر، أثر. هذا المفترض في الأسفل. كيف أجعله في الأسفل؟ في البداية أضعه يمين، ثم عندي قانونين. أنو قانون أستخدم كي ينزل الأخضر في الأسفل؟ يجب استخدام القانون المناسب. كيف أعرف أنو القانون المناسب؟ ذلك باختبار القرص. أثر اليمين ثم أقوم بتدوير الطابق الأعلى. إذا استجابت الدائرة أو القرص مع الإطار له قانون خاص، إذا لم تستجب له قانون آخر. لاحظ هنا لم تستجب، الدائرة ثابتة والإطار يتحرك، إذن هنا انتهى الاختبار. القرص لا يستجب مع الإطار. إذا أتت هذه الحالة، كي أنزل الأخضر أسفل أتبع القانون التالي وأعمله مرتين. أعلى مرتين، 1 2 ثم يمين، هذه الأولى. الآن الثانية، أعلى مرتين، 1 2 ثم يمين، انتهى. نزل. لاحظ أتى الأخضر، هذا الأخضر أتى لكن ليس بالشكل الصحيح. هل يوجد أخضر آخر؟ لأبحث، لا يوجد. لا أعلم لماذا أتى بهذا الشكل. طيب أتركه الآن. أخضر ثم أحمر، هذا الأحمر صحيح، ثم أزرق. هنا المفترض أزرق، هذا أبيض
أزرق. أضع هذا هنا، أريد إنزاله. في البداية أختبر القرص، أثر اليمين ثم أقوم بتدوير الطابق الأعلى. هل الدائرة تستجب؟ نعم. إذن له قانون مختلف عن القانون الذي أخذناه سابقا، وهو كي أنزل الأزرق في الأسفل، شمال ثم أعلى مع عقارب الساعة. الآن الوسط الأفقي، رأس على عقب، أرجع الأمام. الآن أعلى مع عقارب الساعة، هذا أعلى، أريد أعلى يتحرك، أضبط الأمور هكذا، حلو. ثم وسط الأفقي، رأس على عقب، أرجع الأمام. الآن شمال، انتهى الأمر. لاحظ أتى الأزرق لكن خرج الأخضر الذي أتينا به، خرج، لا بد من ذلك. كيف أنزل الأخضر؟ أفر اليمين ثم أقوم بفر الأعلى. هل الدائرة تستجب؟ كلا. إذن أستخدم قانون خاص لها، أرجع اليمين. القانون أعمله مرتين، وهو أعلى مرتين ثم يمين. هذه الأولى، الآن الثانية، أعلى مرتين ثم يمين. جاء الأخضر، إذن جاء الأحمر، جاء الأزرق، جاء الأخضر، بقي ماذا؟ البرتقالي، أبحث عنه. أثر، أين البرتقالي الأبيض؟ هذا هو. أريد إنزال البرتقالي هنا. في البداية أختبر، أفر اليمين، هل القرص يستجب؟ لا، لا يستجب. إذا لا يستجب أستخدم نفس القانون السابق. إذن أرجع اليمين، أعلى مرتين، 1 2 ثم يمين. الآن أعلى مرتين، 1 2 ثم يمين. نزل البرتقالي، وبهذا الشكل جاء الأخضر، جاء البرتقالي، جاء الأزرق، وجاء الأحمر. الآن أأتي بالقطع الأربع الجانبية، الأركان، مثل هذا صحيح. أقلب، عندي هنا أبيض برتقالي أزرق، هذا برتقالي هذا أزرق. هذه القطعة المفترض في الأسفل، أضعها أمام جهة اليمين، ثم أتبع القانون التالي لكي هذه تنزل. أعلى مع عقارب الساعة ثم يمين، أعلى مع عقارب الساعة ثم يمين، أعلى عكس عقارب الساعة ثم يمين، أعلى عكس عقارب الساعة ثم يمين، أعلى مع عقارب الساعة ثم يمين، أعلى عكس عقارب الساعة ثم يمين. نزلت. الآن هنا أخضر، هذا أخضر، أحمر، هذا أحمر. هذه القطعة في الأسفل، نفس القانون السابق، أعلى مع عقارب الساعة ثم يمين، أعلى عكس عقارب أو مع عقارب الساعة كذلك ثم يمين، أعلى عكس عقارب الساعة ثم يمين،
أعلى عكس عقارب الساعة ثم يمين. الآن أعلى مع عقارب الساعة ثم يمين، أعلى عكس عقارب الساعة ثم يمين. نزلت القطعة، بقيت الأخيرة التي فيها أبيض. هذه المفترض هنا. أضبط الأمور هكذا: أخضر أخضر، برتقالي برتقالي. هذه هنا نفس القانون: أعلى مع عقارب الساعة يمين، أعلى مع عقارب الساعة يمين، أعلى عكس عقارب الساعة يمين، أعلى عكس عقارب الساعة يمين. الآن أعلى مع عقارب الساعة يمين، أعلى عكس عقارب الساعة ثم يمين. انتهى الطابق الأول. ننتقل إلى الخطوة التي بعدها، وهي توحيد الأركان يمين وشمال. هنا اللون أحمر، هنا اللون أزرق. خطأ، يجب توحيد اللونين. أفر، هنا برتقالي، هنا أحمر. خطأ، يجب توحيد اللونين. أفر، هنا يمين أزرق. خطأ، لأن شمال مختلف، برتقالي. أفر، هنا موحد، أخضرين، يمين وشمال. أعمل القانون التالي كي تتوحد بقية الأوجه الثلاث. طيب، إذا لم ألقى ولا وجه من الأوجه الأربع يمين وشمال يحمل نفس اللون، أعمل القانون وأكرره ثاني مرة. أضع الموحد اللون أمام، أطبق القانون التالي: يمين ثم أعلى مع عقارب الساعة. هذا أعلى. الآن يمين أعلى عكس عقارب الساعة ثم يمين. الآن أمام، ثم أعلى عكس عقارب الساعة ثم أمام. الآن أعلى مع عقارب الساعة ثم أمام. الآن أعلى عكس عقارب الساعة ثم أمام، أعلى عكس عقارب الساعة ثم أمام، أعلى مع عقارب الساعة ثم أمام ثم يمين. هذا اليمين. الآن أعلى مع عقارب الساعة ثم يمين، أعلى عكس عقارب الساعة ثم يمين. يا سلام! وبهذا الشكل توحدت الألوان يمين وشمال لجميع الأوجه الأربع. الخطوة التي بعدها تعديل القطع. هنا لا يمكن دوران، تطبيق قانون دوران القطع الثلاث، إما عكس عقارب الساعة أو مع عقارب الساعة. كلا، بل قطعتين قطعتين، لأن القرص الأعلى والقرص الأسفل سوف يتدمر. في المرة الأولى أبدل، يتدمر القرص. في المرة الأخرى أبدل، يستعدل القرص. الآن هل ينفع أأتي بالبرتقالي هذا هنا؟ كلا، لأن راح يصبح الأزرق هنا. تبادل. إذا أصبح الأزرق هنا بمقابل الأخضر مشكلة، يجب أن يكون مجاور وليس مقابل. إذا لا أأتي بالبرتقالي هنا، بل أأتي بالأزرق هنا متطرف لوحده. تبادل الأزرق مع الأخضر، سوف يتدمر القرص. أتبع القانون التالي:
يمين ثم أعلى مع عقارب الساعة، يمين ثم أعلى مع عقارب الساعة، يمين ثم أعلى مرتين، يمين ثم أعلى مرتين. الآن يمين أعلى مع عقارب الساعة، يمين أعلى عكس عقارب الساعة، يمين. لاحظ الأزرق جاء، لكن القرص الأعلى والأسفل تدمر، لا مشكلة. هل أفر؟ كلا، ممنوع. إذن ماذا أصنع؟ أفر الأعلى وليس كامل المجسم، الأعلى فقط. تبادل، إذا بادلت بين القطعتين يستعدل القرص، نفس القانون السابق. يمين أعلى مع عقارب الساعة، يمين أعلى عكس أو أيضا مع عقارب الساعة، يمين أعلى مرتين، يمين أعلى مرتين. الآن يمين أعلى مع عقارب الساعة، يمين أعلى عكس عقارب الساعة، يمين. بادلت فاستعدل القرص في الأسفل والأعلى. يا سلام! وهذه هي طريقة حل هذا المكعب الجميل الرائع. شكرا لكم أصدقائي الكرام على المتابعة، وانتظروني في ألغاز جديدة من قناة أبو سارة لحل ألغاز مكعبات الروبوت.